حبيبي، اتحداك تخلي like ومتابعة بهذا اصبعك اللي بالنص، واذا سويته والله العظيم اعطيك 14 iPhone او 15، انت تريد، انت تختار. تعطينا iPhone 14 و 15. اي، بس تخلي like ومتابعة بهذا اصبعك اللي بالنص. هذا صبعي. يلا. يلا. روح. هذا صبعي، هاي like ومتابعه. غلط حبيبي، انت لا تطبق اصبعي، انت جاي تغش ترى. هو اي واحد هذا يقدر. الإصبع غير بهذا الاصبع. بهذا الاصبع اللي بالنص، يلا، اي هذا الاصبع هذا، لا، هذا الثاني. هذا الثاني. اي، يلا. هاي like ومتابعه. غلط حبيبي، لا تطبقهن، جاي اقول لك اصابعك ذني لا تطبقهن، جاي يلا، تطبقهن. آسف، هاي اخر مرة. ما جاي تقدر؟ لا اقدر، هاي ان شاء الله اقدر. يلا. اربح انا، like ومتابعه. غلط غلط، ما جاي تدبرها، بس بهذا، لا تطبق هذا اصبعك، ليش تطبقه؟ يلا. يلا. like ومتابعه. غلط، حبيبي ما جاي فزت. يسوي. غير فزت. والله ما جاي سويت. يسويها، لا والله ما جاي يسويها. هاي اخر مرة. اذا like خسرك. ومتابعه. غلط، اما جاي ليش؟ يسويها ما ليش؟ جاي يصير. حبيبي فزت، انا ربحت. والله ما فزت، لان جاي يسويها غلط. يلا. ما جاي تقدر. مشكور حبيبي، صعبة صعبه، مشكور. انتم المتابعين، اتحداكم تخلون like ومتابعة بهذا الاصبع، واللي يسويها اعطيه iPhone 14 او 15.